بحلب مدينتي. لسه عم صور. هذا الشيء اللي عم بيخلي معنا لوجودي. ما حدا منا كان عنده أي فكرة كيف رح تتغير حياتنا للأبد. حمزة أنا حامل. سما سما عملت هالفيلم مشانك. بدي اياك تفهمي شو اللي كنا عم نقاتل مشانه. أصلاً بيضرب كتير اليوم. سما أنا بعرف إنك عم تفهم شو عم بصير. بقدر شوف هالشي بعيونك. ما عم تبكي مثل أي طفل عادي. هذا الشيء اللي عم يحرق قلبي. سما رح تسامحيني؟